الناس يعرفون كثيرا لباس النساء في المغرب، قفطان، تكشيطة، حلي، لكن قليل اللي كيعرف بأن حتى للرجال عندهم تراث لباس زاخر بالأناقة والوقار، من الاستلهام الأبيض لكي يعبر على الهيبة حتى الجلابة القروية البسيطة. هاد الكتاب للنادر ديالجان بيزانسنو كيعطينا رحلة في زمان الأزياء للرجالية المغربية. خليكم معايا نكتشفوهم واحد بواحد. جلابة مخططة واستلهام صوفي بني، رجل من أعالي الجبال، لباسه بسيط ولكن فيه عزة الأرض وللرجولة، سروال قندريسي والصدرية مطرزة بخيوط للذهب، البرقاصي من للرباط سلا، رمز أناقة المدينة ورونق الحرفة، جلابة حمراء واستلهام أسود، وقار للرجل الحضري لي جامع بين البساطة والهيبة، عريس يهودي من تافيلالت، ألوان مطرزة وحزام حريري، تنوع في الأصول ولكن جمعنا نفس الأرض. للسلهام الأبيض، لباس العلماء والوجهاء، علامة على النقاء والوقار، باقي حاضر في ذاكرة كل مغربي. للسلهام والجلابة، كي يحكوا للتاريخ وكي يشهد للسروال والغندورة أن للرجولة المغربية ماشي غير قوة ولكن أناقة وهوية متجذرة في للتاريخ.